صراحة الله الحباب ماشي جزائريين، غير اللي يجيب لهم الشفاء منا وصافي. الله يجيب لهم الشفاء من المغاربه. الله اعلم الاخوان، راه ما قدرتش انا نشرح لكم هذا ال plan هذا. المغرب بغى يقدم يد مساعده، يعني فاش في هاد الحرائق اللي واقعه للجزائر دابا، بغى يقدم يد المساعده، يعطيهم 14 الطائرة ديال الكنادير ولا ما نعرف كي سميتهم، باش انهم غادي يساعدوا الجزائر وغادي يعني ما يبقاش داك الحرائق وداك الزمر كامل. شنو ما بغاوش؟ شي باش عندنا معكس الاصل دمو معكس، والله الا معكس قسما برا. فين ماشي لفرنسا اللي كانت كتاكلهم مستعمر الاصل دمكم، كتمشيو لعندها، فهمتي؟ الدولة اللي مستعمراكم هي اللي كتمشيو لعندها وكطلبوا منها يد المساعده، لحقاش عارفين ما عندكم فين تمشيو. قمة اويلي، دولة مسلمة كتقدم لكم مساعدة ما بغيتوش. كنتمنى شي جزائري غادي يجاوبني. À part الحقد والكره، انا راه ما كنسب حتى شي واحد وما كنعاير حتى شي واحد. À part الحقد و à part الكره، لحقاش نهار زدنا في قطر حاقدين علينا الجزائريين، حاقدين على المروك وقبلكم هنا. والله يجيب لكم الشفاء وصافي. الحباب المغرب، انا باش نقول لكم واحد الحاجه، شي مغاربة راهم ما عرفت فين يكونوا، واخا يكونوا في طرف الدنيا قسما بالله حتى كيقدموا يد المساعده. غير نتوما ما عرفت الدم ديالكم الجزائريين كي داير، دم كحل اخي بالرجوله.